السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم رايحة نهدر على البرنامج تاع السنة الثانية متوسط تاع الفصل الأول بإذن الله. إذا الكتاب تاعنا تاع المدرسي دايما يديروا لنا لافون بروبو. هنايا هذا لافون بروبو يكون عامة موجه للتلاميذ باش يعرفوا واش راح يقراو في العام الدراسي تاعهم. وكم حنايا ولادنا ما يقراوهمش، حتى الاساتذه يعني شغل ما عندهمش الوقت باش يقراوه لنا. انا فضلت اني نقراه لكم باش تفهموا واش راح تقراو هذا العام. اذا avant propos, bienvenue dans ton nouveau manuel. يعني مرحبا بك في كتابك الجديد. Te voilà en deuxième année moyenne. Tu continueras à apprendre le français à travers d'agréables histoires imaginaires. يعني راك طلعت للدوزيام اني وراك رايح تكمل تعلم اللغة الفرنسية من خلال قصص ممتعة خيالية ممتعة. D'accord? Des contes et des fables fantastiques bien choisis pour toi te permettront de connaître le monde merveilleux des animaux. يعني حكايات وقصص خيالية رايحة شغل هي مقتنات ولا مخيرة ليك، يعني السن تاعك والمستوى تاع تانية متوسط باش تخليك تتعلم وتتعرف على le monde merveilleux des animaux. يعني عالم الحيوانات الرائع. À partir de légendes, tu découvriras des faits extraordinaires. يعني عن طريق حكايات عن طريق حكايات خيالية رايح تتعرف ولا تكتشف أحداث extraordinaires غير عادية. Et tu feras connaissance avec d'autres personnages célèbres et d'autres lieux formidables. وتتعرف أيضا على شخصيات معروفة في عن طريق التاريخ، يعني شخصيات تاع قصص معروفة في العالم ومناطق اللي تسمع بهم غير في هذه الحكايات. يعني ces récits t'aideront à développer ton imagination et te donneront envie de lire en classe et ailleurs. هذه الحكايات يخلوك تنمي الخيال تاعك وتولي تحب تقرأ في القسم وفي جهة أخرى. يعني ما تكون تصيب كتاب ولا تولي تحب تقرأ باسكو ينمو الفضول تاعك. Ton nouveau manuel comprend 3 projets. هذا الكتاب الجديد فيه 3 مشاريع. Chaque projet est composé de séquences. كل مشروع فيه مقاطع. Le premier projet renferme 3 séquences. المشروع الأول فيه 3 مقاطع. Le deuxième ainsi que le troisième n'en renferme que 2. يعني البروجي يعني المشروع الثاني والثالث فيهم غير 2 مقاطع. Simple et accessible, ce livre te facilitera les apprentissages et t'aidera à mieux t'exprimer à l'oral comme à l'écrit. يعني هو بسيط وسهل شغل في متناول الجميع. هذا الكتاب رايح يسهل لك التعلم ويعاونك على التحدث في التعبير الشفهي والتعبير الكتابي بكل طلاقة. Tu veux réussir? Tu peux. قال لك إذا حاب تنجح تقدر تنجح. Écoute bien en classe, révise tes leçons et lis régulièrement à la maison. معناتها اسمع مليح في القسم وش يقول الأستاذ ولا الأستاذة تاعك. révise tes leçons معناتها عاود راجع دروسك في البيت. et lis régulièrement à la maison وقرأ بطريقة منتظمة في البيت. bonne année scolaire يعني عام دراسي ممتع إن شاء الله.
هنايا رحنا لو تابلو تاعنا تاع لو كونتوني تاع العام كامل. انا نقرا لكم تاع لا سيكونس 1 في البروجي نيميرو 1. داكوغ. بروجي نيميرو 1 dire et jouer un conte. معناتها نتعلموا كيفاش نديروا كيفاش يلقى وكيفاش يجوا الادوار في ان كونت، كيفاش نلعبوا ادوار في الحكايه ولا القصه. لا تاش فينال يعني في نهايه المشروع لازم تكون تعرف تلعب ان كونت، يعني جوي ان كونت، يعني متمكن من الحكايه، تعرف البدايه كيفاش والوسط كيفاش، نامبورط كال حكايه نامبورط كال قصه لازم تعرف البدايه كيفاش ديرها، واش هما لي مود اوفرتور، الوسط القصه واش لازم دير، لي طون اللي لازم تكونجوغي فيهم لي فيرب، لي زيكسبرسيون كي فو امبلويي، يعني العبارات اللازمه اللي نديروها في القصه، باسكو كل نوع تاع النص عنده الرصيد اللغوي تاعو، ولا كيفاش نقولوا العبارات الخاصه به. إذا هنا la séquence عندنا la séquence numéro 1 entrer dans le monde du merveilleux، يعني مدخل لعالم الخيال. إذا هنا les supports textes عندنا 3 supports اللي هما 3 نصوص. La vache et le chien c'est un conte arabe، la page 144. هنا un bûcheron honnête d'après Nata Caputo, page 13, et Le petit garçon et la sorcière d'après Emmanuel le Petit, page 24. هادو هما النصوص اللي رايحين يدعمونا باش نفهموا بداية القصة كيفاش تكون. ومن بعد عندنا لي ريسورس، عندنا لي بوين دو لونغ. لي بوين دو لونغ معناتها دراسة القواعد تاع النص السردي. النص السردي اللي هو لو كونت. عندنا لي فورمول دوفرتور دان كونت، معناتها بدايات القصه كيفاش تكون، كيفاش نعرفوا رانا في بدايه القصه، واش هي العبارات اللي نديروها في بدايه القصه. لا فامي دي مو معناتها عائله الكلمات، هذه قريتوها في 5 اني وان شاء الله هنايا بالتفصيل باذن الله. لي كومبليمون سيركونستانسييل دو طون دو ليو اي دو مانيير، كنت درت لكم فيديو عليه. L'imparfait de l'indicatif هذا le temps conjugué، la conjugaison le temps conjugué عند السرد في النص السردي. L'imparfait de l'indicatif des verbes en CER, GER, YER et IER. هذوما c'est la conjugaison. La tâche معناتها عند نهاية هذا المقطع لازم نكونوا قادرين على أننا produire le début d'une histoire، على أننا ننتج بداية قصة، معناتها الإنتاج الكتابي لبداية القصة. هذا هو المطلوب منا في آخر أول مقطع من المشروع الأول. أنا نحبس لكم هنا في هذا الطابلو ما نكملش، نشرح لكم واش معناتها ان كونت. داكوغ، نشرح لكم واش معناتها ان كونت. هنايا هادو ما يخص الاستاذ ما نديرهم لكمش، نشرح لكم واش معناتها ان كونت من الكتاب الخارجي. عندي كتاب خارجي. اذا هنايا سو كو جو دوا روتونير اللي هو حاجه اللي لازم تقعد في بالي، انه ان conte est une histoire merveilleuse, c'est-à-dire imaginaire. Il fait partie des textes narratifs. Il comprend 4 étapes: la situation initiale, l'élément modificateur, les événements, la situation finale. La situation initiale dans un récit et la situation de départ, elles répondent aux questions qui, où, quand, quoi, pour renseigner sur le lieu, où, l'époque, quand, le personnage principal, les autres personnages, qui, les circonstances de l'action, quoi. C'est une étape qui marque un état d'équilibre. إذا هنا لازم نعرف بلي أنه لو كونت هو حكاية خيالية، حكاية خيالية.
il fait partie de texte narratif معناتها هو من القصص السردي النص السردي داكوغ من النصوص السردية يعني القصة هي النص تاعها هو سردي لو كونت سي ان تكست ناراتيف إلا شفيتو في السنة الأولى متوسط قريتو لو تكست اكسبليكاتيف إذن il comprend 4 étapes عنده 4 مراحل la situation finale l'élément modificateur les événements la situation finale هادو ما يهمونيش دوكا انا نفهمكم غير في لا سيتوياسيون فينال انيسيال لازم نفهموا باللي يبدا القصه تبدا دائما بون سيتوياسيون انيسيال اللي هي بدايه القصه داكوغ دركا نقراو هنايا لي فورمول دوفرتور دان كونت هما اللي يساعدونا في الفهم تاع القصه تاعنا هنا La formule d'ouverture d'un conte est une expression qu'on utilise pour commencer un conte. Elle informe sur l'époque, يعني le temps, de déroulement de l'histoire. يعني هي عبارة تجي في أول القصة وتفيدنا أنها تفهمنا بداية القصة كيفاش وقتاش بدات وقتاش صرات هذه القصة يعني elle nous informe sur l'époque ولا le temps de déroulement de l'histoire إذا دوكا نروح للكتاب تاعكم نحوس على القاعدة بون هذا سي لو بروميير برك حاجه انه هنايا في تاع كل مره في الاخر تاع الكتاب تاعنا عندنا شغل كراس وعندنا مكتوب فقره هذه الفقره لازم تنقلوها في كراس المنزل ولا ما لكمش شيخات تنقلوها في الكراس تاع كايد كلاس لازم تنقلوها في كراس المنزل باش تحسنوا خطكم وتعرفوا القوانين ولازم السلم هذا لازم يفو ريسبكتي زعما لو دي يطلع دو يدمي ويحبط دو يعني لازم تتبعوا هكذا وتكتبوا باش يولي خطكم جميل اذا هنا عندنا بداية القصة هذه سي نحبس هنايا بس شو راهي تاع حتى نحوس عليها نحوس على الصفحة اللي فيها بداية القصة ونديرها لكم بحول الله